عرب يمجدون هذا النظام، بل أصبحوا يعني حتى مش أتباع، مطايا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في تحولات يقرأها عليكم محمد آل سلطان. لماذا يصمت الإعلام الغربي ويتبعه أيضا الإعلام العربي عن المظاهرات الكبيرة جدا التي تشتعل في إيران؟ هذا سؤال عريض بدأ الكثير يطرحه، ونحن نطرحه معكم الآن، وأيضا يسعدنا أيضا تفاعلكم. مظاهرات تعم سائر المدن الإيرانية، يعني مو بس في المناطق العربية اللي تقع في غرب إيران، مناطق الثروة والكذا، في سائر المدن الإيرانية حتى في طهران نفسها. للعلم هذه تقريبا في ال5 سنوات الأخيرة هذه 5 مظاهرات تحدث في إيران، ومظاهرات شعبية كاملة في 2017 و2018 و2019 و2020 و2022، غير ما يسمى أو بالثورة الخضراء في عام 2008-2009. كل هذه المظاهرات ذهب ضحيتها الكثير، وتم سفك دماء الشعب، وتم اعتقالهم، ولكن هناك صمت مريب من الإعلام الغربي عموما بكل اتجاهاته اليمينية أو اليسارية، وخصوصا أيضا الإعلام اليساري. تجده ناعما جدا في وصف المظاهرات الإيرانية التي تشتعل في المدن الإيرانية. أنا قبل ما أتناول هذا الموضوع يعني سبق أنه ذكرت في حلقة وتنبأت فيها بسقوط هذا النظام. أظن أنني سأعيش هذا اليوم، يعني أراه قريبا أظن، وهذه قراءة أسأل الله عز وجل. وهذا السقوط أو الاقتراب من السقوط أيضا يفرض على دول المنطقة استعداد، لأنه خيار شمشون وخيار علي وعلى أعدائي يجعل هناك خاصرة رخوة، خصوصا في بعض الدول العربية يحاول النظام الإيراني فيها أن يصدر أزمته. هذا موضوع يعني ممكن نتناوله فيما بعد، لكن هذه إشارة إلى أن كثرة هذه المظاهرات في الوقت الذي يسخط فيه الشعب الإيراني من حكومته ومن هذا النظام البائس، نجد أنه هناك من جنسنا عرب يمجدون هذا النظام، بل أصبحوا يعني حتى مش أتباع، مطايا. ولذلك تجدهم يعني أحيانا يكونوا منفذ للسخط الداخلي، بحيث أنه يتم تنفيس هذا السخط الداخلي من خلالهم هم، علاوة على سرقة هذه الدول وعلى رأسها العراق، سرقة ثروات وطموحات ومستقبل وخلافه. لكن نرجع لسؤالنا، لماذا يصمت هذا الإعلام؟ لنتصور أن هذا الإعلام الغربي اليساري حدثت هذه المظاهرات في دولة عربية، حدثت في مصر، حدثت في السعودية، في البحرين. إذا صرخ 3-4 بحرينيين أتباع لإيران، إذا صرخوا بغض النظر عن أي، تجد الإعلام الغربي يحتفي فيه. تم تسليط الإعلام الغربي في الثورات العربية على المنطقة لأجل تفجيرها وتفتيتها وإثارة الفوضى الخلاقة ونظرية الدومينو وإسقاط الأنظمة وكل هذا الشيء. بينما هذا الإعلام الغربي يعني إذا مرة رأيت يعني خبر أو شيء يذكر في هذه المظاهرات متناسيا كل دعاوى الحرية والديمقراطية وحق التعبير وخلافه. يعني تصور أنه في دولة عربية أسرت لها مثلا مجموعة أسرى أمريكان، وكيف تعامل الأمريكان مع هذا الموضوع. أمريكا اللي هي سوت مثلا إيران كونترا
مع إيران في عز المقاطعة، يعني فيه خطاب ظاهر وفيه خطاب باطن في ذات الوقت. تصور أنه دولة عربية أسقطت طائرة أوكرانية فيها حوالي 200 راكب، ولا موضوع يمر عادي. تصور أنه السعودية مثلا لا سمح الله أسقطت طائرة مدنية فيها ركاب عن طريق الخطأ مثل الحالة الإيرانية. شوف إيش اللي يصير وإيش اللي كذا. يعني 75 ألف معتقل في إيران فقط من أصحاب الرأي، الصحفيين وإعلاميين وسياسيين وكذا. حوادث الاغتيالات التي ترتكبها إيران منذ الثورة، يعني منذ نائب رئيس الحكومة شهبور بختيار في فرنسا تم اغتياله كذا بدم بارد، اغتيال المعارضين في نفس الدول الأوروبية. في حالة يعني عجيبة نريد إنه نحللها. طيب هذا الإعلام الغربي. الإعلام العربي أيضا يعني في إعلام موالي، هذا يعني مأخوذ خيره، هذا أصلا لا يستحق الرد عليه، لا يستحق الرد عليه في العراق أو في إعلام حزب الله وإعلام الولائيين في العراق والحوثيين في اليمن، هذا لا يستحق الرد عليه. لكن أتكلم على بعض المؤسسات الإعلامية العربية. الجزيرة صمت عجيب جدا، بينما لو فرقعت يعني مش محطة بنزين، علبة بيبسي في جارتها البحرين أو في أي دولة عربية، الله، تشوف البث المباشر 24 ساعة. شوفوا، أنا أبغى أحاول أنه أنا أحلل معكم ليش هذا يتم من قبل الإعلام الغربي. الغرب بصفة عامة يرى في إيران دور وظيفي، هدف. يعني إيش الهدف العام للمنطقة؟ مش للغرب، مش تسليم المنطقة لإيران يحلمون فيها الإيرانيين، يعني هو مجرد حصان طروادة. لا، هو الهدف زعزعة أمن المنطقة وجعل القوى الإقليمية والدول الأصغر من القوى الإقليمية في احتياج دائم. لماذا؟ لهذا الغرب أو لهذا الشرق. والمنطقة غنية لا بالنفط ولا بالغاز ولا بالثقافة ولا بالدين ولا بالرسالات هذه منطقة الشرق الأوسط. الذي يعطيهم هذا الدور ويمنحهم هذا الدور وهذا يمنحهم هذه الوظيفة النظام الإيراني. والنظام الإيراني ترى لعلمكم، ترى يعني بصفة عامة ما هو بس من الثورة الإسلامية أو فقط، لا، حتى مما قبل الثورة الإسلامية يمنحهم هذه الوظيفة وسبب يعني مجيء الثورة الإسلامية أو ما يسمى بالثورة الإسلامية. احنا اتفقنا أنه احنا نسمي الأسماء كما هي موجودة كمصطلح سياسي بغض النظر عن اقتناعنا بهذا الاسم. ثورة الخميني هو لأنه أكثر استعدادا لتنفيذ هذا الدور الوظيفي وهذه الأجندة. الأصل في ذلك يعني يجتمع لا في الثقافة الفارسية ولا عند الثقافة الغربية، هو كراهية العرب. والعرب تحديدا، يعني إذا بيختاروا من العرب اختاروا أصل العرب الجزيرة العربية والمملكة العربية السعودية ونجد والحجاز والمناطق هذه كلها، بالعراق باليمن، بكل هذه المناطق في حقد فارسي قديم وعداء يعني قديم. هذه المنطقة، هذه الثقافة، هذه الأرض أصبحت يعني عندها رسالة ووصلت إلى أصقاع الأرض. هذه الرسالة رسالة الإسلام وباللغة العربية وبالثقافة العربية. يعني مهما حاولنا إنه إحنا أو حاول الإعلام إنه يقلل من شأن هذا التأثير، لكن هذا التأثير ماثل على 2 مليار إنسان على هذه البشرية أو من ضمن هذه البشرية على الأقل. فلأن الغرب اليساري أولا غير أنه يطمع في زعزعة المنطقة، 2 يعرف أنه هذه الأمة وتحديدا منطقة الخليج، السعودية ودول الخليج
والمحيط الإقليمي بالجزيرة العربية. هذه المنطقة متى ما استقرت، متى ما أصبحت تنظر إلى مصالحها، تنظر إلى خيار التنمية والاستقرار والصناعة والنمو والازدهار بمتوسط الأعمار، هذا هم الخطر الحقيقي، أو خلينا نقول المنافس الحقيقي. هذا القوى العالمية شرقها وغربها تريدك مستهلك، تريدك يعني في وضعية لا تنافسهم، لا صناعيا ولا ثقافيا ولا سياحيا ولا اجتماعيا ولا في أي شيء. إيران تقوم بهذا الدور الوظيفي الإقليمي في المنطقة. يعني هذا ممكن يكون سبب، وربما يكون سبب وجيه. طبعا في سبب آخر داخلي في إيران. النظام الإيراني مسيطر تماما على وسائل الإعلام، لا وسائل التواصل الاجتماعي ولا وسائل الصحافة ولا وسائل التلفزيون. الغريب أنه هذا النظام يبث بعشرات القنوات باللغة العربية لتحريض مطاياه في المنطقة. المملكة العربية السعودية تحديدا مادة تكاد تكون شبه يومية في وسائل الإعلام الإيرانية، محاولة تشويه الدور السعودي حتى في العالم الإسلامي في المنطقة، لأنه العثرة المملكة العربية السعودية. أنا أكلمك من جهة، من وجهة نظر إعلامية وثقافية وكذا. موضوع السياسيين والسياسة والتعامل مع إيران والتقدم والتأخر وإعادة، هذا موضوع آخر. أنا أكلمك الآن على، نحاول أنه إحنا نحلل الأسباب التي تدعو إلى هذا الصمت المريب. صحيح في قنوات عربية تبث بالفارسية وأيضا ليست بالعدد الكافي، لكن التأثير على يعني كأنك لما تستهدف بسهم أو ببندقية هدف عبارة عن جبل، تستطيع أن تصل إلى الهدف بالراحة، غير لما أنت تستهدف جزئية معينة من الناس، من دولة، من كذا، من عرقية معينة، ربما يكون الهدف أصغر. في طبعا متبرعين اللي احنا قلنا عليهم يعني أنا لا أريد، إحنا أخذنا منهج في هذه القناة أنه نحاول بقدر الإمكان أن نقول ما يليق بأنفسنا بعيدا عن الشتم وبعيدا عن الكذا. أتباع إيران خلينا نقول، هؤلاء كل ما حدثت أزمة في إيران، لولا تلاحظون في الشهرين الثلاثة أشهر الأخيرة اللي هي تصاعد نغمة المظاهرات، يحاولوا أنهم يصدروا هذه الأزمات ويتبرعوا بتصدير هذه الأزمات إلى، يعني بتصديرها من إيران إلى دول أخرى، مهما كانت تعاسة الوضع الذي يعيشونه، منهوب مستباح كذا، يحاول أن يصدر الأزمة إلى من يعيشون، خليني أقول لك بالمقارنة معه، في برج عاجي. في سبب، وأنا أبحث في الموضوع هذا، سبب قديم ثقافي قومي، لأنه من الأسباب التي تدعوني إلى التفاؤل وأنني سوف أعيش هذا اليوم بسقوط النظام الإيراني من الداخل، لأن النظام الإيراني جمع خصلتين ما اجتمعت في نظام إلا وسقط مهما كانت قوته، فما بالك إذا كان نمر من ورق. واحد، الكهنوتية، هذه العمائم التي تعبد من دون الله عز وجل، والتي تصدر الجنة وصكوك الجنة وصكوك النار، هذه الكهنوتية كفيلة لوحدها بإنهاء أي مجتمع وجعله يعيش خارج سياق الواقع. والشيء الثاني العنصرية القومية، يعني هي كانت العنصرية موجودة في نظام الشاه، لما جاء العنصرية القومية للجنس الآري، مش حتى الفارسي فقط، لأنه في فكرة أنا حقولها الآن. هذه العنصرية ورثها النظام الخميني من نظام بهلوي، يعني من نظام بهلوي 1920 بدأ، أطر وغير اسم بلاد فارس إلى إيران، وهذا له يعني سبب حنربطه بعلاقته بالإعلام وبالثقافة الغربية. بيقول العنصرية مع الكهنوتية إذا اجتمعت في دولة فسقوطها مسألة وقت. من يوقف ويؤخر هذا السقوط
هو النظام العربي المتهاوي في الداخل، والنظام الغربي المتآمر مع، لأنه يريد أن تبقى إيران بهذا الشكل بدورها الوظيفي اللي احنا ذكرناه. أعود لفكرة الجنس الآري وربطها بالغرب. الشاه أو نظام الشاه حب أنه يعني يقول أنه ترى هو، لأنه الشاه ترى أيضا كان خطابه أنه أنا شرطي المنطقة، أنه أنا خادمكم أيها الأوروبيين والأمريكان في هذه المنطقة. هذه المنطقة التي تضج بالعرق السامي العربي، فهو سمى إيران بمعنى موطن الآريين، الجنس الآري. ربط اللغات بالقومية ربط واهي، إنما إنه الشعوب التي قدمت من شمال أوروبا واستوطنت إيران، أو قدمت من الهند أوروبية من الهند واستوطنت إيران ثم رحلت إلى شمال أوروبا، الشعوب الجرمانية إنه إحنا موطن هذا الجنس الذي يعني يسمون بالنبلاء، الجنس الآري، العرق الآري. هذه الفكرة يعني اعتمدها هتلر لما صار في تصاعد للنغمة القومية والنغمة اعتمدها هتلر أنه العرق الآري أنقى الأعراق. وقبل الشاه فيما بعد، حتى لو تم وضع إيران في أسفل السلم الهرمي للعرق الآري، لكنه ما كان عندهم مشكلة. أهم حاجة أنه يكون يعني معادي لبقية. فهناك يعني الشعوب الأوروبية فكرة العرق الآري والجنس الأبيض والكذا، والإيرانيين سوقوا هذا الموضوع عبر السينما، عبر اللوبي، عبر الكذا، ولذلك تجد نعومة في التعامل مع إيران. يعني حتى في موضوع الاتفاق النووي وموضوع الكذا، يبدو لي أنه الموضوع كله هو لأجل الوصول إيران إلى موضوع العتبة النووية التي تحرم من خلالها الدول العربية من إطلاق برنامج نووي أو إعلان أو الكشف عن سلاح نووي. يعني وضع ستارة فقط لأجل إيش؟ لأجل أنه هي الدولة نووية، بس يتبقى موضوع الإعلان. كل المفاوضات تدور حول هذا الإطار، والاحتواء المزدوج والضغط الأقصى والكذا. مع صدام حسين، على اختلافنا مع صدام حسين، ما شفنا الضغط الأقصى ولا شفنا الاحتواء، شفنا طرق على الرؤوس، استيعاب الإيراني. كل هذا يعني يدعوني إلى أنه أنا أقول في تواطؤ في الإعلام الغربي. إيلون ماسك في مع أوكرانيا جاب قمر صناعي لفوق أوكرانيا وفوق روسيا على أساس الانترنت يشتغل، وتم خلق 20,000 قصة مزورة وفيديوهات ومونتاج ومنتجة وفبركة وهكذا. في إيران يعاني الإيرانيين فقط حتى يخرجوا يعني فيديو ينقل ما يحدث على الساحة الإيرانية. الإعلام العربي يعني فيه ما فيه، نستطيع يعني أنه إحنا نقول عنه ما نقول. بعضهم يقول أنا يعني فخار يكسر بعضه، وأنا لا أريد أن أدخل في مواجهة لا مع الإعلام الغربي اليساري ولا مع الإعلام الإيراني، وأهتم بشؤون الداخلية. هذا قد يكون مقبول، لكن الإعلام اللي في الشؤون الداخلية في الدول العربية يمارس الفتنة ويغض الطرف عن إيران، هذا الذي نوجه له اللوم. عموما لايك وسبسكرايب إذا عجبكم المقطع، ونشوفكم بإذن الله تعالى على خير، وشاركوا الفيديو، وإلى لقاء آخر بإذن الله تعالى.